قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. Dirigé غادي يكون ordinateur عادي. هو خونا chapeau les camarades، بغيت يتابعني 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 تا دويتي عليا. واش كنت ديما كنقول لك راه ما كاين ما احسن من هذا ال système الا بغيتي تراقب سلعتك. راه انت اللي لصقتي ليا سلعتك دابا انت، واخا انا je suis pas chaud انا لهادشي هذا. C'est le top، راه dernier modèle جلال. اه مراد، الله يهديك مراد، هادشي يقولوا لل client ديالك، ما تقولوش لي انا. راه حتى حنا كنقولوا نفس الهضرة ال client ديالنا باش نبيعوا سلعتنا، واه. اجي، واش بينا contrat؟ كنقول لك فيها سيدي بانه الا ما عجبك هادشي رجعوا ليا. الله خونا، مشكلة هادي، واخا انا راه ما عجبنيش هادشي انا بصراحه. جلال، شي نهار اللي غادي تولي تبان لك السلعة ديالك بان ما بقاتش كتسرق غتشكرني، انت غادي تشوف. راه حنا غادي نشوفوا، يلا دابا طلقني، كيفاش كيخدم هادشي؟ راه ساهله جلال. ما ساهل والو. خذ télécommande. ها ال télécommande. ورك على الواحد. هذا؟ هذا. هو. شوف، جوج، ورك ورك على الجوج، هيا عمو. القضية ديال الزواج والله الا مبرزطاني بالله. خاص غير الولده تعطيك اتساع في هذا الموضوع وكل شيء غيكون بخير. وليده، وليده مسكينه، اش بغات؟ تشوف ولدها مجوز وعنده وليداتو، انا اللي مخلوي. ساهل في الله. اشوف البارح اش وقع، قلت لها ما باقيش باغي نتزوج كاع، ها السخط ها الرضا. والله العظيم ما كرهتش شي صباح نفيق نلقى راسي مزوج وبوليداتي وكل شيء tranquille. الصباح، خلونا غنفطروا. الو، امي، لاباس؟ كدايره؟ لاباس الحمد لله. لا لا، غير يلا فقت وصافي، ما مريضاش. تغداو عندك؟ واش غنقول لك، واخا النهار ما عليا والو، راه هو اللي كيقول لك عنده الخدمة، هادي السيمانة هو تيقول لك عنده الخدمة. عرفت لوالديه فيما ندوي معاه بدا يتعوج عليا كالسلوقي، هادي 3 سنين هو شادني معاه، راه ماشي معقول. وانا غير قلت لك انت كتهضري حتى انا كنهضر، ما عليا والو. واه كتعيطي ليا الصباح بديت تنقري عليا. واخا واخا، صافي صافي، انا غنقولها ليه. واخا يلا ان شاء الله بحول الله. واخا ان شاء الله، بسلامه. انا كرهت فيه، عنده الخدمة، طلع الصواريخ. لا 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 لا، ما تعوليش دابا، انا ما مساليش. D'ailleurs انا صيفط لك شيفور. Ne bouge pas, il sait où te trouver. انا في الطريق دابا، راه تلقاه غادي يوصل ولا قرب يوصل ولا شي حاجة. ايوا حنا غادي نبداو عاوتاني. ياك غنتشوفو. De toute façon, on va manger ensemble. يلا مع السلامة. مع من كنتي كتهضر؟ لا هذا عاد النجمة. باش كنت في الخدمة مع الله يخرج القضية بخير وصافي. الله يهنيك هاد الساعة. شوف ملي تركب انا الحاجة ما تبقاش تقشب عليها الله يخليك. ولاش اخويا؟ باز اصاحبي حشومه، انا بعدا كتغرق بيا الدنيا. حيان على قلب باندي، ديك ما ناوي تتزوج بها بلا خبار. مسكينه ما عندها زهر، طاح على ذاك النفس ديال البركات وعا كتفلى عليها. انا اخويا بعدا كنقشب معاها. لا لا حشومه اصاحبي حشومه. صباح الخير. صباح الخير والربح الحاجة. الله يرضي عليك يا ربيع، الصباح هذا وتبقى عزيز عليا ما بقاش عيط ليا الحاجة. كلشي كيعيط عليك الحاجة. أو اسمع حبيبه صاحبي. واه حبيبه واخا سيدي، من اليوم انا غنعيط عليها امي حبيبه. هذيك الشده عندها كتبان لي بحال الوالدة. والله يعطيك الغمة وقلة الماء، تولدك الفعل ان شاء الله. هادشي اللي بغيتي تسمع. وي الحاجة شحال في عمرك؟ انا عطيها 30. اخر تمام 30. النخال هو سهمك، الا جاوبتك راني بحالك. في راسك الحاجة عزيزه على البورطابلات، كل سيمانه portable. جبدي داك ال portable الجديد نشوف. الا ما وريتوش لي؟ ما وريتينا والو. دوك اللي تيديروه. جبدي نشوف. خليتني نشوف. ها هو. زاز هادشي. كدبري على هاد العجب هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. 5 وخميس عينيك. لا غدوز النمرة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. كتجيو لي واحد المراة. ما عمرك شتي الكتابات ديال السحر اللي عندها؟ لا سيدي. ورينا عرفك هذاك الشيء. صافي صافي الباس هذا طلعتي لي الدم. وديما كتوريهم ليا. او راه غادي ننزل والله حتى ننزل واخا الطوموبيله غادية. ربيع طلق منها صاحبي، حشومه عليك والله. طلق منها واه بزاف هادشي. اوه صافي والله يهديك اصاحبي. واه درتي فيا ما شاء الله. صافي اخو انا ساكت. تهجروا على ولادك وعلى ايامك. سير الله يلقيها لك، سير الله يعطيك دقه كي غيرتيني هذا الصباح، الله يعطيك دعوتي. تهجروا على ايامكم وعلى تصيرتكم. انا وليت لكم ضحكه، وليت لكم ضحكه انايا. الا باقي ركبت معاكم راني بحالكم. سيروا الله يلقيها لكم. يلا حيدوا من قدامي انطلقوا. الله يلقيها لكم. امين امين. صباح الخير مدام. بقيت كنتسناها حتى خرجت من المطار وركبات مع بوشعيب الشيفور. وفين مشاو؟ ما عرفتش، انا جيت لعندك هنا direct. قول لي السي بركات، كون كنت انت في موضعي اشنو غادي دير؟ انا ما عرفتش كيفاش دوخني دوك الايامات، كنت غنكتب ليه الفيلا والشركة كلشي، بحال جا شي حد وفيقني. انا راه كون في يدي ما نديرها مدام جلال، انا ندير جهدي وكثر من جهدي. عارفه اللي كاينه السي بركات، لا لي خطيك. انا ما كنبغيش نشوفك مهمومه، ما كيجيش معاك الهم. شكرا. سمعتك غتجوج السبت الجاي، ماك مخبي علينا؟ لا انا ما بغيتش نصد عليك راسك، وانا نيت باقي متردد. علاش؟ ما عرفتش. ومراتك الاولى؟ لا صافي صافي صافي، فضيت هذاك المشكل، فضيت، تكرفصت معاها، تكرفصت صافي، تفارقنا ودات ولادها وكل غازي يقصد بلدو. انا خصني نفكر شوية في راسي، انا بغيت نبدا حياة جديدة. اش غادي نقول لك مدام جلال؟ داك الشيء اللي درتي معايا ما عمرني ما ننساه. شوف، حتى انت انسان ظريف ولطيف، فين ما احتاجتك كنلقاك. طلبي مني اللي بغيتي، اللي بغيتي يا مدام جلال. ما عرفتش علاش تقول لي يا مدام جلال، على ما عندي سميه. اللي بغيتي يا مدام حنان. ما مخبي عليا والو. شنو بغيتي تقولي؟ ما عرفت، جيني بحال اللي باغي تقول لي شي حاجة، باغي تخبرني بشي حاجة ما قادرش ولا خايف ومردد، يمكن ما عرفتش. شفتي يا مدام، السي جلال ولا كيترافيكي الحسابات كلها، وحتى فرانك ما بقى كيدخل للشركة. من امتى؟ ويلي هادي شي 6 شهور ملي تعارف مع هذيك المسخوطه. انت معاهم؟ باش نبقى في خدمتي، داكشي اللي كيقول لي ديروه كنديروه. ولا كيجمع الفلوس في ال coffre، ومرة في كل 3 شهور كيخرجهم من برا. شحال الفلوس؟ كلشي. هاد المرة شحال خرج؟ بزاف. والبارح صيفطني قطعت لي اوراق الطيارة. امتى غادي يسافر؟ نهار الاربعاء. شتي يا مدام، كنقول لك راه ما يصلحلكش، وانت شوفي خونك وتيسرقك، وانا ما كنقدرش نشوفك كتعذبي هكذا. والنوامر ديال الكفر؟ ولا دخلت انا كاع اش غندير؟ غنصنع الصواريخ، غادي نجر على الصنادق انا. غادي نشربها مهرسها والداخل. ربيع دخل منك. شوف حتى واحد ما يقرب، هذا راه حقلاك. شرب قهوة حنا وغادي نحط عليك القهوة ونتفاهموا. ربيع طلق مني، طلق مني. روميو سير نعس. غادي ندخل نخدم ونستفاد. والله يلا خرج خرج خرج. يلا باش كنا الشقة هذيك ولا مشيت خدمتو. صباحة لله. الروبي عاوتاني جا سكران ودير ال scandale في l'usine. وضربتيه؟ هرس لي نيفو. وفين مشى؟ السبيطار ولا الكوميسارية؟ ما واش ما تعرفوش تحلوا مشاكلكم وحدكم؟ ضروري كوميسارية. بنهضر معاك السي جلال. بغيت تهضر معايا راه ديروا الفوق. سي جلال اش بغيتي تنسى؟ مشات 20 كرتون هاد الليلة. تقدر تفسر لي شنو هي خدمتك انت؟ انا كنحسب السلعة ماشي كنهز عليها. واش انت راه واخا يدوزوها لك من تحت نيفك ما تدي ما تجيب. شحال من مرة قلت لك بدل القفوله؟ راه ماشي القفوله اللي خصهم يتبدلوا، راه انت اللي خصني نبدلك. وشكون قال لي كاع بلي ماشي انت اللي سارقهم؟ صباح الخير. ربعين عام وانا خدام في هاد l'usine. هاد l'usine تبني على كتافي، خدمت فيه قبل ما يخدم هو. ما كانش يقول لي شفار. انا ماشي شفار، عمرني سرقت. خدمت في هاد l'usine في يامات المرحوم، كنعس بالليل وبالنهار. المسمار ما تيزقش، ولادي ما كنمشيش نشوفهم، صحتي كلها فنيتها في هاد l'usine. يجي هو يقول لي انا شفار. انا ماشي شفار، انا ماشي شفار. تفضل. اهلا سي ربيع. كيف كتعرف انا قربت ل50 وعندي 3 الاولاد، ودي شهرين وانا كنخمم نقول ما نقولش. لا سي ربيع تكلم، دوي تكلم. بغيت نتشارك مع واحد السيد في واحد البيعة والشريه. ايوا سيدي مباركم سعود، هذا نهار كبير، اشنو المشكل؟ قلت زعما ديال الفرصة ديالي، خفت غير نتعطل ويدبر على شي شريك اخر ونصدق انا. سي ربيع شي هادشي كاع اللي قلتي راه ما فهمت حتى شي حاجة. اشنو مطلوب مني انا؟ محتاج للفلوس. فلوس؟ سي ربيع كتشوف الشركة غادا للهاويه وكتجي تطلب مني انا الفلوس في الظروف هذه. راه كنطلب غير فلوس. اش من فلوس السي ربيع؟ حسابي. السي ربيع القانون كيقول اللي قدم استقالته بيديه ما عندوش الحساب، فهمتي؟ اي انا معاك، انا غير قلت زعما الا بغيتي ترونجا معايا ولا شي حاجة بحال هكا. السي ربيع تخرج عليا من بيرو قبل ما نتقلق الله يرضي عليك. سي جلال راه ديال فرصتي، راه ما يمكنش عاوتاني. راه ماشي انت اللي غتجي توريني اشنو اللي يمكن واشنو اللي ما يمكنش. الله يهديك السي جلال. صافي فضينا، ما ساليناش. قلت لك صافي فضينا، ولا ما بغيتيش تخرج عليا من البيرو راه غنعيط عليهم ويخرجوك بز منك. تغوتش عليا الله يرحم باك. واش بغيت تخرج عليا من البيرو ولا لا؟ خرج عليا. اجي انت مالك، اش واقع؟ والو. وشتك غبرتي؟ تسنيتك العشية كلها ما بقيتي كتجي لا للدار لا والو، بدلتي عاوتاني رايك. اش من رايي؟ ما نعرف. شوف انت ما بقينا كنهضروا لا على عرس لا على والو. ما مساليش. ولا ما مساليش اش كدير؟ كتحفر الجبال. خدام. وداك الشيء راه اللي كديرو دائما الزاد عليك. وغاسكت ما عاودتليكش. حلمت واحد الحلمة خير وسلام، بحال زعما انا وياك كنعومو في واحد الواد، شوية وانت تغبر وخليتيني بوحدي. ما تصورش شحال تخلعت عليك. حق الليل الحق، الا نط في الصباح هكا هكا كنغزل هكا. ولكن دابا صافي انا وياك راه داخلين السيمانة ديالنا، غيوقعوا لنا غير الحوايج المخيرين. خرجنا من كوكب النحس، دابا داخلين لكوكب السعد. نقرا لك الطالع ديالك؟ بلاش، عندي بزاف ديال الخدمة هاد الصباح. واخ أبشر أيها السائل بكل خير عاجل ورزق واصل وسعد قابل، ففالك سعيد يدل على الاجتماع بمن يهواه قلبك من قريب من غير مشقة ولا. واش غادي تخليني نخدم ولا لا؟ واخ إلا تفشيتي يعني في البيرو ديالي. قرا وصلنا فألك واصل. صيدتي شي حاجة البارح؟ لا. وعلاش تصيد كل نهار؟ باش ما نسمعش الهضرة ديال عباد الله. شي مرة ديني معاك. كنتعطل وكنرجع حتى الليل. وحتى انا ما كندير والو، تنبقى ناعسه. ومدام جلال؟ مدام جلال ما تتبغيكش، ديما تتقول عليك كلام خايب. شنو اخر؟ كلام خايب وصافي. بحالاش؟ تتقول عليك صلقوط وخاسر وعجبك راسك. وشنو اخر؟ وتتقول بلي غادي تخرجك من الخدمة، ما غتاكلش. شبعت. تيجيب لي الله بحال عمرك ما شفتي فيا. راه ماشي غير كيجيب لك الله. واش درت ليك؟ اسمعي لي مزيان بنت الناس، ودخلي هاد الهضرة في راسك. انا راه ما غنليقش لك، وانت راه ما غتليقيش ليا. علاش؟ واش ما عمرك ما شتي راسك؟ سيري غير شي نهار قدام المراية وانت غتشوفي كلشي. عمر الزين ما كان كلشي. ما كنهضرش على هادشي هذا. وعلاش تهضر؟ على الفلوس. على الفلوس. قول لي دابا دخلت عليك بوجه الله، مخليه داركم ومخليه خوتك وجاية وخدامه في هاد التماره هذا وصابره على الذل هذا، يلا ماشي على الفلوس. الفلوس ماشي مهمين. وشنو هو اللي مهم؟ الحب. الحب غادي نديرو في الكميله. نوضي. اي عاوتاني كتفكر كاع. مالك ساق؟ تفكرت المرة ديال الصباح، الخيرة اللي دار لها ديك الحالة باهزه صاحبي. واش شفتيش انت اللي طحن المراة وراجلها ودارهم كفتو عطاهم لل client؟ ما بقاش كيديني النعاس، كنسد عينيا كيبان ليا الدم والقتيله. مالنا في حرب؟ راه حرب نيت، سحاب لك ما بقى حوت. شحال وحنا هنا وتقول النقبه ما كايناش، مشات ايام الصياده. الصياده معاك الله رو. علاش اخويا؟ الطريقة ديالك كتبرزطني، ما كتبقاش في بلاصة واحدة، كتنقز. هذيك راه احسن طريقه الا بغيتي تصيد. احسن طريقه هي تبقى في بلاصتك، ما تبقاش ترطى. تكثر الزيت اصاحبي او تخرج عنا. ما درت غير القياس اصاحبي. قلنا الرياضة وتشكر شي قداش ولات. واش كنضلوا نديرو النهار كله حنا كنجريو، الشفاره، القتاله، الدباحه، وحتى الرياضة. كنهضر معاك معقول. راه حتى انا كنهضر معاك معقول. اليوم غنقطع الخبز والبطاطا والمرقه والعدس. كان على ال sport. اسمع اسمع. بلاتي. هذه موظفة بيضة بدارها عندها 40 عام. كبيرة. هذه 32 عام، ربة بيت، أخلاق عالية، تقدس الحياة الزوجية. هادي شوفها. ولا ما بغاتنيش؟ علاش ما غاديش تبغيك؟ الو، اشنو؟ الحيحه في المرسى. وشوف عبد النبي. ال patron صيفطك بحالك، لما تزيد تقلب على المشاكل، سمعتي؟ فلوسي. غدا طلع خذهم عند ال comptable. خصني نشوف patron. ما كاينش. شريتيها ليا ولدي بشعيب ياك؟ صحة. روبيو، انت اللي كتشرب جوج بيرات كتبقى تدخل وتخرج في الهضرة. كنت سكران وراك عارف شرابي. جمع لي حوايجك وتلاح من هنايا. ال patron ما ولاش حامل يشوفك، وبيني وبينك حتى واحد ما ولا حامل يشوفك هنايا. يلا سير دابا. وديرها فين تجيك، وهاد الهضرة وصلها ليه، الا بقات فيه يسيل ليا راه الروبيو ولد المرسى. والله لا بقات فيك طلق مني طلق. خنستي ليا البيرو عاوتاني. شابك الله، هاد مطلع حرام عمرها ما جابت لي شي portable مزيان. شوف شوف الله يعطيك الستر، ما كيشدش ال réseau. وخنستي ليا البيرو قلت لك. ويلي كعزيز عليك التباخيره، قلتي لي خالتك ديما كتبخر لك البيت ديالك. خالتي كدير ليا شوية د الند، ماشي هاد الخنز ديالك. وثانيا قلت لك بعدي لي من البيرو ديالي، اخر مرة كنقولها لك. ما قلتلكش اش؟ الوالدة كتسنانا العشاء. ما فراسيش. وهي فراسك. عندي موعد. مع من؟ مع شي واحد. طاع جوج بلايص مع 6 خارج الكار. مع من تشاورتي؟ وسيري بوحدك. خدم على خاطرك حتى تسالي، ومع 6 ان شاء الله رجلي على رجليك. انا غادي نخوي هاد الخدمة، غنخوي هاد المدينة، غنخوي هاد البلاد كاع. عاود اش قلتي؟ غادي نخوي هاد البلاد، مشي لشي جايحه ما فيهاش حس شي بشر اللي غادي يصدعني. ياك دابا انا كنصدعك، علاش درت ليك؟ كتخنقيني، كتجيفيني، كتحبسي عليا الهوا. ان شاء الله الرحمن الرحيم بركتي، انا بغيت غير مصلحتك. مصلحتي هي تبعدي مني. عطيني اتساع. اويلي دابا عاد كتقولها ليا، حتى ورطتيني مع العائلة، عرقمت ال traiteur والطباله والكوافيره، حتى بقات سيمانه للعرس عاد بديتي كتخوى عليا. السيمانة الجاية انا ما كاينش. وكاع تحلمي بها، قولي من هنا شي شهرين ولا 3 شهور ولا شي نهار وصافي. اويلي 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 تكحل عليا وعلى طاسه تمي، المرة الثالثة يا بركة اللي كديرها ليا، بغيتي تشوهني مع العائلة. عرفتي اش غديري يا بنت الناس؟ نساي الزواج، سمعتي؟ نساي. ياك ربطتيني حداك 3 سنين تفات عليا الفوت، ودابا بغيتي تهرب. الصباح هذا يا ربي صباح. صبح في مكاني، صبح في مكاني، ما دار والو. لقيتي سبه اخرى، هادي شي فعل لاصقك ما باغيش تقولها. قولها الا كنتي راجل، قولها، قولها الا كنتي راجل، شوف فيا وقولها، راه كندوي معاك. سير سير بركات، سير بركات، ضربه سيدي ربي، ضربه سيدي ربي وبص الله وصاب. سير الله يلقيها ليك، سير الله يلقيها ليك، سير الله يعطيك دقه. راني شريفه مهوره ومخلطه في عظامي، هذا راجل تكرفص عليا، ما بغيتوش بنات الناس، بغيتو الفاعل يتفلاو عليكم. سير الله يلقيها ليك، سير الله يلقيها ليك. انا الدجاجة كحلة موراك، انا الدجاجة كحلة موراك، والله تنجلس عليك بالجداويل الجداويل الجداويل. سير الله يلقيها ليك، سير الله يلقيها ليك. شكون اللي باقي باغي بنات الناس؟ ما باغيش بنات الناس، باغي غير نتفلى. انا ما تنتفلاش، راني صعيبة ودعوتي صعيبة، راني دعوتي صعيبة، دعوتي صعيبة. سير الله يلقيها ليك. ما فهمتش والله، ما بقيت كنفهم شي حاجة. علاش خدامين 3 شهور ديما تخلصنا؟ انا نشفت الريال ما تيدورش. انا والله العظيم فات الصباح راه الدقيق ما لقيت باش نشريه، طلع الدوبريش الله يرحم باك. لا نطلعوا كلنا، شنو غادي يدير؟ غادي يقطع لنا راسنا. غادي يقول لنا ما عندوش بحال ديما. ما عندوش حيت كيسرق. لا لا ما تجبدش عندنا الصداع، يدبر راسو. حنا خصنا نتخلصوا والسلام. هذا ما كان. يلا الدراري يمشيو عندهم. ما نعرفش. تفضل. اش وقع الدراري؟ ما كاين باس. تكلم انت بن جمال. كتعرف سي جلال جاب نفس الموضوع. على باقي ما تخلصتوش؟ منين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شحال هادي ما تخلصتو؟ شهرين. 3 شهور العام سيدي، 3 شهور. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وهاد ال comptable اش كيدير هذا؟ كيقول ما عندوش. كيقول لنا حتى عطيني ال patron الفلوس ونعطيهم لكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. وهو في الواقع الوقت مزير على كل شيء. أنا هاد الصباح هذا كنشوف الحسابات ديال البنوك وداك الشيء، لقيت كل شيء en rouge. انت البنكات كيتسالوا، مولين السلعة كيتسالوا، زيد على هذا الشيء الصنادق كيتخونوا من المكازا. ماشي هذوك 10 استنطاقات، الله يجازيك بخير السي جلال، وما بغاتش غادي تخلصنا. سي النجمة، واحد اخر في بلاصتي فالظروف هذه راه غادي يسد l'usine وغادي يمشي لمدينة اخرى، ولكن انا كنراعي لكم وكنراعي لوليداتكم. الا كون ما كانش العيد ما كنتش. لا، عارف عارف عارف. انا غنمشي نتسلفهم ولا نموت فيهم؟ لا حول ولا قوه. لا، ضروري خصكم تعيدوا مع وليداتكم. على كل غادي تعيدوا ان شاء الله بخير وعلى خير، وغادي تخلصوا كلكم نهار السبت. شكرا سي جلال، بارك الله فيك، شكرا. الله يرحم الوالدين السي جلال. بارك الله فيك. ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. يلا. شكرا، بارك الله فيك. تبارك الله عليكم، يلا. بناشي، اش اخبارك؟ لاباس. باينة فيك ولد الناس، وانا هذه اول مرة كنتلاقى فيها بشي ولد الناس. اما الاخرين كانوا غير كيشوفوني وكيهربوا، كيهتموا غير بالمظاهر، ولكن المظهر ماشي هو كل شيء، ياك؟ قول لي شنو سماك الله؟ عبد الكريم. متشرفين، وانا سميتي فاتن. متشرفين. فين هما يا خويا ولاد الناس؟ ما كان غير ولاد الحرام، غير كيشوفوني كيديروا معايا كيخلوني وكيهربوا. انا ما نكذبش عليك، انا فايت فيا الزواج. ماشي مشكل. وعندي في الدار 3 الدراري كبار. حتى انا عزيز عليا الولاد. وثلاثة البنات ما كيسكتوش من الغوات. كبيرة فيهم عندها 4 سنين، خلاتهم ليا وزادت. انت اش كديري؟ انا خدامه سكرتير في واحد الشركة، وانت؟ والو، كندوز شهرين في الخدمة حتى كيجريو عليا. عندي شي نحس شي عكس، اعوذ بالله. اسمحي لي نمشي نجيب واحد الكارو détail. واخا. جاوب الله يهديك، جاوب جاوب، الله يعطيك دقة، جاوب. ويلي ويلي، استغفر الله، لا يوجد أحد. بدلتي النمرة بركات، بدلتي النمرة يا وجه السوقي، صلى الله يرقيها لك. حسن كيف تكرفستي عليا ومرضتيني في عظام، الله يعطيك دقة النهار. كول وليدي الله يرضي عليك كول. ما كليتي والو. عرفت مالو مسكين؟ كاع ما كلا والو يا اختي. بلاش عليك بلا شرف. شكرا رحم والديك، الله يعاونكم. سي جلال، اويلي اويلي، عيب واش كاين شي واحد؟ واش كاين شي واحد؟ مشات شي حاجة من هنا؟ اهلا سي معقول، كي داير؟ لاباس عليك؟ لاباس. الحاجة الكاتبة ديال المرحوم، اش غادي نقول لك؟ ال coffre كان فيه ال passeport، ايوا والفلوس، هادشي اللي عاقلة عليه. مع الصدمة نسيت كلشي. شي شوية لاباس عليك؟ كتعرفيني؟ حق اللي ليه الحق، الا غير البارح دويت انا وامك عليك، تلاقيت انا وياها في الحمام. انت راه تزوجتي؟ ما كنعرفكش. اويلي، انا تنسكن في الدريبه اللورانيه، الدريبه ديال العوينة. انا والوالدة ديالك فحال هكا، ديما تتوصيني عليك. ربيع chef de production، خلي حتى واحد يدخل حتى تجي. شكرا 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 شكرا. مفتش معقول. حتى انا معقول. سميتو معقولة شريف. اسمح لي تشرفيني سيدي. ما عليكش. شكون اللي لقى الاول؟ انا، اعوذ بالله من قلت انا. والله ما تتسحب لي انت بوليسي، مني كنسول عليك امك تتقول لي كيصيد الشرغو. خلينا دابا من هادشي، قولي لي على ال patron ديالك. السي جلال الله يعمر ليه الدار، هو راه في دار الحق وانا في دار الباطل. وهذا انا ما نتصورهاش، من امك نكرهها عليا، خافاني نعينك. انا النهار كله وانا كنقرا في الورد واللطيف، حشومه والله الا حشومه. ملي كنمشي نقلب لك على المراة كيسولونو عليك كنقول لهم حوات. الله ينعل الشيطان. شكون اللي قال لي قلب ليا؟ امك كتقول لي شوفي لي مرا الزوفري. اسمع على برا الا احتاجينك. واخا حاضر. هاد المكتب ما مشات منو حتى شي حاجة؟ لا ما نديو غاها، ما عدا ال passeport والفلوس. الله يا ربي الله مزينها طولهم، يخدني يخ عطاوها لي. راه ما نمشي حتى نجوجك. ها والله الا قصة هادي. سي معقول inspecteur. يلاه لالا. بنتو ما عنده غير الدراري وكلهم في برا. إنا لله وإنا إليه راجعون. كاين العساس ديال الليل. انت اش من عساس ديال الليل؟ العربي كيدير شي عسان وخلاص، ما كيشوف مزيان ما كيسمع مزيان، راه جالس بالليل دايرين فيه حسنه وصافي. اعطيني اللائحة ديال الخدامة. سي معقول راه وقت الماكلة هادي. بعد الموت كاع ما بقات عندنا خاطر الخدمة. بقى مخلوي تما في داك البحر حتى وحده ما ديها فيك. تيطرى لك مطرى السجاله ما تلقى حتى اللي يعلم بك. بسلامه، سلم على اللحى اللي ما تندوز عندها. وطلقي طلقي راسك، راني باقا نمشي عند فاطمة، بغاتني نضرب لها الحساب الولد هذاك اللي في فرنسا. زربانه تكحال عليا وعلى تصيلتي 12 هادي ما وجدت والو. قبل ما ننسى، هاد ال portable حشومه عليك، 1000 درهم ما خدمش حتى سيمانه. واش درتي لي؟ ما يعطينا دقه، ما درت لي شي حاجة حتى الماء ما قاسوش. شوفي هذا، انا ما نشوفو ما يشوفني، عطاني portable خدام ب 1000 درهم وصافي. هذاك ب 2000 درهم. ما نعطيك لا 2000 لا 3000، نفس الثمن 1000 درهم. سعدك هاد المرة يا بنيتي العريس. لا لا، انا هاد المرة ما جايبكش على الجواج. وعلاش جبتيني؟ ما قلتليكش ماشي السي جلال مسكين صفاوها ليه، مشى بدقته هن ما جابش العقلامات الله يرحمه. وانا بوليس ولا كوميساريه؟ واحد ولد جيراننا هو اللي مكلف ب l'enquête، بقى فيا مسكين، باين ليا عمرو ما شد شي مجرم، نعاونوه في سبيل الله، وراسو عمر غا بالشرغو. ما كاين باس، شوفوا لي. كيبان ليا واحد كيتسلت عند الفجر، ما طويل ما قصير ما غليظ ما رقيق. شوفي لي عافاك معاك شي عروسه الله يستاهلك. ايوا لا، حاجة وحده، يا العروسة يا المجرم. وانت شايفه ترقيها معاك ماشي مشكل. لا ماشي بحال بحال، كل حاجة وثمنها. ياك واش غادي نقول لك، العروسة هي الاولى، المجرم يتشد، الروح عزيزه عند الله. ايه بسم الله، هي الاولى. ما للغرام وما حتى العودة تخسر. راه كان خصني نكون مغني. مزيان، وملي تكون في نص الاغنية ويعيطوا لك كاينه جريمة في المدينة القديمة، اش غدير؟ وغادي نصيفطك انت. لا يعني انت في الوسط ديال واحد الموال زوين، ها، والتليفون يسرسر. الو فريد. الو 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 الو، بغيناك تجي دابا هنا، واحد الجريمة محتاجين ليك. وانا ما نقدرش نجي، راني كنغني. ليلي ليلي. اجي هاد القضية ديال السي جلال مالها؟ ما عرفتش منين نبدا. انا عندي لك واحد الاقتراح. الاقتراحات ديالك انت كلها عوجه. هما ديالك انت يا زعما هما اللي مقادين. عرفتي غندير بحال افلام، غنتكا ونركز تيبان ليا القتال. اندرا وما كيبان ليا والو، عرفتي كيبان ليا طاجين. يا بسم الله. شتي الكتيبة ديالو؟ حاجة قصعت ليها الريح في المخالب. هذيك باش خاصنا نبداو، دابا عندنا قبل تربح. حاجة كل ما تنفقش هي ما كتحملهاش اصاحبي، حيت جايبه لك الدواسه ديالك بالديطاي. والكلكوله فريد الاطرش. وياه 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 الدنيا حلوة وياه في جفاه ولؤاه ولداه انا راضي يا حبيبي برضا تخاصمني تعاتبني. هاك جاك الطاجين. طويجين طلع واعر. لا والله العظيم تبارك الله عليك. هاد الفلفله عاد بداك الشيء اللي كناكل الفلفله. بصيرة، شوية الخبز. اش كديري هنا؟ الله يا خويا خلعتوني. هو اللي كنقلب عليكم. لقيت لكم مولاها. مولاها؟ اويلي الجريمة. وشكون؟ الا ما كاين بوشعيب الشيفور غادي يكون الروبيو. شكون هذا الروبيو؟ واحد الخدام في الفابريكا جراو عليه. وعلاش؟ علاش كيجي سكران وكيحيح ودابز مع المدير، قال لي ها هي فيك ها هي فيك هكا. والشيفور مالو؟ خلي هذاك هو راس الحربة، كيخلي اللي بغا وكيجري على اللي بغا وكيخلوض ولا اكثر من المدير. الا يطيح عليه في ودني يا سيدي ربي الله يرحمه. حنا ماشي شغلنا، كل واحد يلقى فعله. ماشي داكشي انا علاش جيت. وعلاش جيتي بالسلامة؟ قالت لك المدام داك اللي تواتيك. كضحك. ما جاوبتينيش. فاش؟ مدام هاد الساعة ما باغي مدام، سمعتي؟ ويلي مسكينة ميمتك غادية وكتوصي عليك. سالنا هاد الموضوع. انت راه غادي تندم، والله حتى غادي تندم. ودوي مع صحيبك. ها انت شوف عاد ذوي. شد تشد. ها ها زعما ما صغيراش؟ ويلي على صغيرة وفايته 18 عام، راه برج الحوت شهر 3. الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. ها هي الا ما كان بوشعيب هو مولاها سيلوا ليا وديروا عينيكم عليه. الله يهنيكم، راه تصاور عندكم. سلامة فريد. كتبرح في القهوة كنبيعوا السلعة ديال اللوزين، ما كنبيعوا السلعة ديال اللوزين. اش هاد الهضرة ديال الدراري الصغار الروبيو؟ واش كنديروا؟ كنصدروها للشينوا. الروبيو واش باغي تجبد عنا النحل؟ وعطيني فلوسي. اش من فلوس الروبيو؟ اسمع شعيب، انا كنسالك الفلوس، واش كنسالك ولا لا؟ الروبيو فلوسك سكرتي بيهم. ما تدوخنيش، عطيني رزقي. السلعة انا اللي كنخرجها من اللوزين، في الاخر كتلوح ليا 2 فرانك ديالاش؟ شحال كتسال؟ بزاف. ما كتسال والو الروبيو. كنسالك وبزاف. الروبيو عطيتك فلوسك وكتمشي تسكر بهم، في الاخر كتجي تصدعني انايا. عطيتك اكثر من حقك، باقي تجي تصدعني نخلع عشتك. يلا نمشيو عند نشوفوا هذاك الشايب. فين هاد الشايب؟ غادي يكون تالف غير هنايا، دابا يبان. عرفتي يلا نمشيو ليه للدار. مشينا. واش ما غاديش تنوضي تخدمي؟ ما كاين حتى واحد في الدار. غادي تمشي تقضي حاجة لراسك، انا ما غاديش نصلح لك. يلا يلا. فين كتصيد؟ ما كنفوتش المرسى. عندك الحق، البحر واعر شوية، حتى حنا مبليين بحالك، ولكن البحر ديما البحر. واه عندك هذاك الموليني. جابوا لي ال patron من طاليان. طاليان؟ اش تقول لنا عن ال patron ديالك؟ ما ديما نقول لك كندير خدمتي وكنرجع لداري بحالي بحال عباد الله. شفتك قبيلة في المرسى. وراه ديما كندور في المرسى. لا، هاد المرة شفتك واقف مع الروبيو. باش كنتو كتهضروا؟ على والو. شعيب، ما نبقاو نلعبو cache-cache والناس كتعرف انا غادي نغمضوا العين على السلعة والى اخره. عاود نقول لك واحد العبده مزيانه. فين ديتي ذاك النهار؟ ديتو للبنكه باش يخرج شي فلوس. شحال خرج؟ ما عرفتش، وصلت وحده الباب وبقيت كنتسناه. شفت في البيرو ديالو واحد الصورة ديال شي بنت عندها 24 25. سميتها نوال، كيعرفها، كيتهلا فيها وكيدور معاها مزيان. داك النهار مشيت تلقيت لها في l'aéroport، وصلتهم بجوج لواحد ال restaurant. مراتو فرنسا؟ في خبارها شحال من خطره حصلتهم كيدابزوا على قبلها، داكشي علاش ما كتحملنيش. هاد الخطرة شري السنامه ديال 14 احسن ليك. حتى ديال 10 مزيانه. استناني في الطوموبيل انا. خارجة. سمحي لي يا أخ، البركة في راسك. ما مشى معاك باس، كاين شي جديد؟ احنا خدامين. الا بغيتو شي مساعدة ما كاين حتى مشكل. الا احتاجيناك غادي نرجعو لك. وقت ما بغيتوني انا موجودة. شكرا. كاينه نوال. شكون انت سيدي؟ بوليس. بوليس؟ كيف ما كاين باس؟ لا، هاد الساعة ما كاين باس، كنتكلم معاها وصافي. السيمانة هادي ما جات وليدي. سافرات؟ ما عرفت والله ما عرفت، ما كتقولش لينا. ياك ما كاين باس؟ ممكن نشوف بيتها. ما عندها بيت. با مات في البحر 5 سنين هادي، صحابو كلهم لحهم البحر من غيره هو. شهرين وليدي وحنا كنتسناو بلا فايده، ما عندناش حتى فين نترحموا عليه. الله يرحمه. نوال فين كدير حوايجها؟ هنا؟ تما وليدي. ممكن؟ يا وليدي. اش كدير نوال؟ خدامه ما خدامهاش اش كدير؟ ما عرفت وليدي، كل مرة واش كتقول. ملي كتجيب فلوس؟ هاد الشهور الاخرى عاد ترقعات شوية، تعرفت مع واحد ولد الناس وغادي يتزوجوا في الصيف الا يسر الله. شكون هاد ولد الناس؟ ما عرفت وليدي، ما عرفت. هادو هما الحوايج اللي عندها؟ ايه، حيت كتديهم معاها. فين؟ تشرب وليدي شي كويس ديال اتاي. ما مخبيه عليا والو. وعلاش غادي نخبي عليك؟ شوفي، الا بغيتي تعاوني بنتك هي اللي قلتي لي فين كاينه. والله وليدي ما عارفه، قالت لي كرات شي دار وغادي تجي تديني نشوفها، ولكن والله وليدي ما كنعرف حتى فين جات. ياك ما دارت شي فضيحة؟ Inspecteur معقول. كتسهري بزاف؟ مبقاش كيجيني النحس. غنطولش عليك. حتى علاش بقى معاك البارح؟ بقينا في ال restaurant حتى 1:30. وصلني لباب الدار ورجع للبيرو ديالو. هو اللي صاد؟ مش عيب، هو اللي كيصوب ديما. هاد l'appartement في سميتك هو اللي كيخلص طبعا. شحال هادي باش تعرفتو؟ عام ونص. دار وكنت مزيان في عام ونص. ما عليكش زربتي عليه. واش فيها؟ كنت كنبغيه وكان كيبغيني. كنا غادي نسافرو هاد السيمانة لاسبانيا. صاوب ليا الفيزا وقطعنا الوراق. فين هو ال passeport؟ بقى عنده. ما قلبتيش عليه؟ فين؟ ومراته فراسها؟ لا. باش عرفتي؟ كان واخد كل الاحتياطات. حتى ليه؟ قال لي غادي يقولها ليا من بعد. قال لي نستقروا. هاد الضربة ديالاش؟ تخاصمت مع الوالدة. ماشي أنا اللي قتلته، والله ما أنا اللي قتلته. شكون اللي قال لك أنت اللي قتلتيه؟ ولا جاي كتدق عليا وكدير ليا التلاوي. واش باغي تطيحني في شي مصيدة؟ كندير خدمتي. ماشي أنا اللي قتلته، علاش غادي نقتلو؟ ما شفت معاه غير ليا مزيانة. إلا كانت شي وحدة خاصها تشد فيه باليدين ورجلين هي أنا. واش ما كتعرفش شنو هي بنتي كتبقى ساده عليها في دارهم، ما كتخرجش حيت ما عندهاش فلوس باش تمشي للحمام. علاش ما نعرفهاش انا منين جيت؟ امريكان. انت كنت سالات ليا من الكحله. ولكن هادشي اللي قلتي لي ما قنعنيش، وما كنهضرش على الفقر. كاين شي حوايج اخرى كذبتي عليا فيها. كذبت عليك فاش؟ مشاش خرج فلوس من البنكه. يمكن باش يقطع الوراق. فلوس صحيحه ملايين، اش من وراق؟ وهذيك الضربة ديالاش؟ زايدنا في الهضرة. علاش؟ على الزواج. بغيت نشوف واش نيته مزيانه معايا ولا غير كيتفل. قلت ليه حامله. انت بصح حامله؟ لا غير بغيت نشوف. قال لي راسي نجرب وهو يشعل معايا. هو ديما على سبه، ديما شاعل. ضربنا وخرج كيعاير. من تما ما بقيتش شفتو حتى جاتني الخبار. إلا احتاجيتك غادي نرجع لك. متبقايش تشربي بزاف، و surtout ما تسافريش. أمدرا ليلام واش ملقى قريب راه القلب تكدر. واو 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 واو. زين عقلتي على ديك الحوته اللي السيد زوتينا في الكاب؟ شحال كان فيها؟ كانت فيها شي 12 كيلو هذيك. كثار. ما قدش يطلعها بوحدو. ومشيتي انت باش تعاونو وفلتيها. زلقت. ومن ذاك النهار وانا كنحلم بحوته بحال هادي. شوفها غادي. ولكن هاد الايام كنحس بها كدور بيا. حتى كتقرب للصناره كتنقب وكتهرب، كتنقب وكتهرب تمشي. ولا سيري ما زربانش دابا ترجعي. ايوا ديك اللي شديتي انت الصباح فين هي؟ كنهضر لك. وإلا كان ملقاك في الغيبة وغدر نصبر. وامي ما عرفت، ديما كنقول لك ما عرفت شي جن ضاربو ولا ما عرفت شي وحده ساحرة ليه ولا، وكيكحل بالعمى ما كحل بيا، ما كيحملش نشوفني. وعلاش قدرت ما يدخل لك القلب كل ما يدخلش؟ امي راه دايرة اكثر من جهدي، شنو العكر راه كنديرو، شنو غنديرو اكثر من هادشي؟ ما عرفتي ديك المرة ديت غير شوية البيض والخبز عطيته ليه ما كياكلوش، بحال شاك فيا. قال لك انا ملي كنقرا عليه شي حاجة، هادشي اللي قال لك كنقرا عليه داكشي ما بقاش. قال لك صحته ماشي هي هذيك، الكرش ولات دايما ضاراه وما ما عرفتش. الله يرحم باك امي، انا ما خليتيني دابا نعيط لك. يلاه بسلام سلام سلام. سمعتي اش قالت الحاجة؟ الحاجة كتخربق. اللي قتل جلال غادي يكون واحد من العائلة ديالو، ومن تما خصنا نبداو، اما مراتو اما واحد من ولادو. وولادو كلهم في الخارج. ثانيا انا ما بغيتش نهضر معاك في هادشي. وعلاش باغي تهضر معايا بالسلامة؟ على البنت اللي لقات لك الحاجة. مالك ما عجباتكش؟ في التصويره زوينة. وبنت من العروبية ومازال صغيرة وزوينه، اش بغيتي؟ انت راه ما تليق لك امراة من العروبية، تخرج وتدخل وقت ما بغيتي. وهادشي علاش كتقلب على عفريت؟ حتى كنساو كتوسوس ليا بحال الشيطان. كتكذب انت، ملي شفت التصويره وانت تالف. ما نكذبش عليك اخويا فريد، ملي شفت التصويره وانا دايخ. زوينة. كب كب. بركات لداخل. ومالك ما تدخليش؟ كنسولك واش بركات كاين لداخل؟ لداخل ومالو؟ واش بركات لداخل ولا لا؟ راه بقى في الخدمة كاع ما جا. واش من الخدمة؟ راه كاع ما جا للخدمة. شكون؟ الحاجة دخلي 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 تنتي. انت بركات فين مشى؟ واش غنقول لك؟ خرج كيجري. وراه قالت لي كاع ما جا. ويلي انت تدي على هذيك شبعانه كاينه، على انت ما عارفاش عندها مرض زميمر. هو جا وهز واحد الميكه وخرج يجري. فين غيكون مشى؟ واش غنقول لك؟ راه مسكينه مرت الباطرون مات لها راجلها ومشي يعزيها. مدام جلال. اييه اييه اييه. صافي بسلامه بسلامه بسلامه. جا ولدي، ما كايناش الحاجة؟ لا ما شفتهاش اليوم. ما كايناش. لا هاد الحاجة عطيها للدورة. افكرش على جينا وعقل فين قلتها لك. يا فريد الله يهديك. هاي هاي نوضي نوضي، راه شي حد يدق. نوضي الدقان. شكون عاوتاني؟ كنسول على بركات. ما سميتوش فهامات، سميتو بركات، حميد بركات. بركات داكشي اللي قلت. ايوا شنو؟ وهادشي اللي قال بركات. غوت غوت شوية، انا ودنيا مصام كاين. بركات بركات كاين. شنو كاين؟ شنو بغيتي؟ بركات راه في الخدمة كاع ما كيجي. ممكن نتكلم معاك شوية؟ شكون؟ حنا البوليس لالا. اشنو قال؟ دخلي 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 دخلوا يا سيدي دخلي. شكرا. اش قال؟ والبوليس واش بغاو؟ اش بغيتو سيدي؟ ولا نتكلموا معاكم شوية. كاين باس؟ جلسوا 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 جلسوا. ايوا عزيز عليه النوار تاع الميكا ملي كان صغير وعزيز عليه. كان تيجيبو من الداخلة واخا فيها غير الرملة. والسي حميد دري دريويش، قول لي يا سيدي اش دار؟ فراسكم ال patron ديالو مات. اي الله يرحمه. حنا كنسولو واش شاف شي حاجة، سمع شي حاجة، مسائل ديال الخدمة، روتين. شنو قال؟ الروتين. لا لا الروتين حنا ما كنعرفوش، سولو المقدم. والسي بركات ما عنده فين كيمشي وما عندو صحاب وما سيدي من الخدمة للدار. وملي كيدخل بالليل اش كيدير؟ كيشرب الحسوه ديالو وينعس. انا اللي كنطيب ليه الحسوه ديالو. ايه انتيا. وفي الصباح كنسخن ليه هذاك الشيء اللي بقى ويفطر بها. كيفطر بها. ما كيتعطلش بالليل؟ لا لا سيدي، 10 يدخل لبيتو وينعس. والدار في سميتو. اييه. كان قال لنا غادي يشوف النظر كبيرة ملي يكونوا عنده الفلوس. شحال دوالينا عليها. ايوا مازال ما شفنا والو اسيدي، احنا باقيين هنايا. كاع ما قال لنا صحابو غادي يجيو، كون علمنا كون وجدت لكم غريبة. شكرا شكرا. واش ممكن نشوفوا البيت ديالو؟ شنو قال؟ اجي دير عندي؟ جايب معايا شي حاجة. اش داكشي؟ باسبورات، وراق الطيارة والفلوس، داكشي كلشي اللي لقيت في ال coffre جبته. ولا جايبهم لي انا؟ انت اللي بغيتي. هز عليا داكشي. انت اللي طلبتي مني. ما طلبت منك شي. هز عليا وروح ولا نعيط لك البوليس. والله ما قتلته، راه زلق على راسو وطاح بوحدي. قلت لك هز عليا وراقك ولا نعيط لك البوليس. عيطي للبوليس، يلا عيطي لهاد البوليس ونشوفوا شكون اللي غادي يمشي فيها. انا راه ما عندي كسر، انت اللي رابحه في هذا الزعتر هذا كله. دابا ما عليناش، شحال بغيتي؟ داكشي باش وعدتيني. قول لي شحال، اش بغيتي؟ انا باغيك انت. شنو؟ باغيك انت. ياك درت اللي بغيتي، دايراني بحال الكلب ديالك، تعيطي ليا في النصاصه د الليل في الفجر كنجي كنجري، خدام معاك بياع ومسخر، درت كلشي غير باش نرضيك. انا ما نستحقش شوية ديال الرعاية؟ ياك كتهلاي في الكلاب ديالك والمشاش ديالك. ضحكي ضحكي تتشبعي. انا راه ما تنضحكش، كنهضر بصح. تقدري تقولي عليا مسطي، قتال، بياع، ولكن راه كنا معدن واحد. راجلك كون ما ماتش كيف مات كون قتلتيه انت بيديك. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ وانا دابا فكيتك منه. ما عليناش، تهدن. شحال بغيتي؟ بابا باغيش الفلوس. حيدي كلا داخله، في داخله نعزه. حيدي حيدي سيري. صافي قالت لك مدام سيري قبل شغلك، يلا راه كتعرفني سيري. الله يا ربي، الله، الله يا ربي، الله. مشى بدقته بقى فيا، والله الا بقى فيا. الله يرحمه ولي برحمة الله، الله يصبرك. مشى معاك باس. اجي بغيت ندوي معاك. فاش تدوي معايا؟ خاصنا نهضروا. فاش؟ راك عارف فاش؟ ما عارفش. اولا هادي 3 سنين وانت كتلعب بيا بحال الترابيه، وانا تابعاك دايرة فيك راسك كي شي مصنقعه. وما تغوتيش. نغوت نغوت، لا بغيت نغوت ما تقولش لي ما تغوتيش. اش كدير هنا عند مدام جلال؟ وشكون هادي اللي متلفاك؟ على من كتغدري؟ ياك ما تحمل انايا كنرضع صبعي، والله زيدي تاكلينا شي معاك رطيطه. ها الحاجة راه هادشي كله ما كاين منه والو. كتقولي بركة تغرق بالمشاكل. راجل مزيان، واش غادي يخليكم شي مع شي مصيبة اخرى؟ سي بركات تهلا في مرتك وفكر مزيان، فكر مزيان السي بركات. حيانه مدام لاله جلال، حيانه راه ما كتعرفيش انت، ياك وما كنتيش رجال وعاد ميتك الراجل نعاود لك همي، راه مشوهني مع العائلة. ما عرفت اش عجبني فيه حالته شو كيدير. صافي الحاجة غير تهدني، صافي غير تهدني. والله لاله ما كاينه شي بنت المراة تصبر لها هادشي اللي صابره عليها انايا، ولكن اش غنقول لك، ما عندي نفس، القناعة مهوريه نيه. بركات هز مراتك وسير. الله يرحم. بركات هز وراقك. اش من جديد؟ ال rapport خاوي، لا بصمات لا والو. وربيع اش عندك عليه؟ ربيع ما عنده مشكل مع حتى شي حد، عنده جوج وليدات وبنيه، عايش مزيان. هذاك الصباح تخاصم مع ال patron ديالو. شكون اللي باقي لينا من غيره؟ كلهم، المراة، comptable، الروبيو وبشعيب. بوشعيب والروبيو صفارة صغار هذوك، من بعد نشوف قضيته. تا فريد باغي نهضر معاك ولكن ما باغيكش تقلق عليا. تقلق؟ هضر اصاحبي مالك؟ من اللي بديتي في ال service وحنا ما كنتفارقوش. خدمة، كابانو، الصيدة، بخير. شنو زعما؟ زعما شوية ربي وشوية العبدو. خصك دوز وقيت مع وليداتك. انا وليداتي راه قاد بهم. قول بغيتي تسوسني. هادشي اللي ما بغيتكش تفهم. اش نسوسك؟ ديك الصوات كابانو كتدخل ليه وقت ما بغيتي، واخا ما نكونش انا هنا. كنهضر معاك بمصلحتك. مصلحتي انا راه كنعرفها معقول. راه ماشي عندي 12 عام غادي تشرح لي انا بالخشيبات. اشوف اش يجيك مليح. اش؟ امشي بحالي كاع. سير ولا ترجعش كاع. الو فريد، وفينك اصاحبي؟ نسيتيني؟ اوي نسى هذاك الموضوع. انا هضرت معاك راه صاحبك اللي هضر معاك. لا النهار تخوي بيا. ودوز دوز دوز ودوز باش تكون معايا تشوف الدرية. يلا فريد دوز، إلا ما جيتيش ما غاديش تمشي، غندير بالناقص. وانت عزيز، يلا وتخليني تمشي بوحدي مع الحاجة. شنو البرج ديالك؟ والله ما عارف. عذراء، غادي تكون عذراء بحالي. هذه السيمانة ديالنا اللي تمنيتيها غتوصل ليها. اجي انت، مال خطيبك ما جاش معاك؟ مريض. اجي بها نتوما فين وصلتوا؟ فاش؟ باقيين في بلاصتنا. ما شديتو حتى واحد؟ مازال. لا نتوما والله حتى خصكم تخبروني معاكم. دابا قولوا لي واش المجرم كتبان عليه غير كتشوفوه وتعرفوه؟ ماشي ديما. اجي اجي اجي، الوراق اللي في ال coffre-fort الا لقيناهم غادي تكون السناره شدات. الا لقينا اللي دا الوراق لقينا القتال. هذيك البطاقة ديالك بنتي، هذيك البطاقة ديالك ولدي. بسم الله. هاكا ولدي سيني ليا هنا، الله يجازيك بخير. حتى الجوزة ديالك تسيني ولدي، الله يعطيك الرضا. الفاتحة الإخوان، الله يجعل كل شيء بارك مسعود. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سؤال ولا جوج وغادي نمشي، ما غاديش نطول عليك. تفضل. نهار الواقعة امتى خرج الراجل من الدار؟ مع 8:30 الصباح كيف العادة. لا، السيد ميت في البيرو ديالو من 5 الصباح، يمكن ما حسيتيش امتى خرج، من غير الا ما كانش بيت في الدار. ما قالش لك عنده شي مشاكل مع شي حد ولا؟ بحالاش؟ مشاكل مادية ولا؟ كيعوديش على المشاكل ديالو. فراسك المعمل الفلوس مش حال عليك؟ لا. والفلوس اللي كان كيدخل l'usine كيديرهم راجلك في جيبو. ما عرفتها حتى لهاد الصباح، مشيت للبنكه لقيتو خاوي الحساب ديالو. فين كيدير فلوسو؟ كنسولوش اش كيدير بيهم. ماشي غير فلوسو، فلوسك حتى انت. ما نديريش الفرق بيناتنا. ما كتسوليش كاع اش كيدير بيهم، ولا فين كيمشي، ولا فين كيدوز الليل. بعض المرات ما كيبات في الدار كاع. راجلي كيسافر بزاف. زعما ما تكونش عنده شي علاقة. بحالاش؟ شي مرة زعما؟ راجلي كنعرفو مزيان، ما عمرو يديرها، حتى اللي كانت شي حاجة انا الاولى غادا نعرفها. باش؟ بحال داكشي ما كيتخباش. النهار الاول كتبان في الراجل. راجلي كنعرفو مده طويلة هادي، العشرة ديال 25 عام. على هاد القبال كتعرف الدريه اللي كيخرج معاها سميتها بعدا نوال؟ لا. شوفي شعيب كيقول العكس. اش كيقول بوشعيب؟ شحال من مرة حصلكم كتضاربوا على قبلها، والدار اللي كاري ليها والفلوس اللي كيعطيها. فراسي. صافي الا جيت نلخص هادشي اللي وقع غادي نلقى بلي انت بوحدك اللي رابحه. كتشوفي في المعمل غادي للهاويه، راجلك بدا كيبني عش في جهة اخرى، واخا كذبتي عليا وقلتي ما كاين والو، وكتشوفي حياتك ديال 25 سنة بحال الا ما سوات والو. بصح هادشي اللي قلتي كله بصح، ولكن راه ما قتلتوش. ولا صيفطتي شي حد اخر. صافي كل حاجة كتجي في وقتها. كنت ما احتاجتي شي حاجة الدار كتعرفها. قولي دابا اش غادي ندير معاك؟ اش غادي ندير معاك؟ ما عارفش. ما عارفش كيفاش ما عارفش؟ ما تغوتيش كتضريني في راسي. نغوت الا بغيت نغوت ونفوت الغوات لداك الجهل. تبوريشه تبوريشه تبوريشه، والله ما يخصك منها قصاص، المشنقه وطرطقوا عينك حتى لهنا. قتلتي ولا ما قتلتيش؟ ها؟ قتلتي ولا ما قتلتيش؟ كرشي كرشي. سير الله يعطيك الغصب، سير. ميمتي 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 تكحال عليا وعلى طاسيلتي، تكحال عليا وعلى طاسيلتي، تكحال عليا وعلى طاسيلتي، خرات عليا. اش هاد السعد سيدي ربي، اش هاد السعد سيدي ربي. سير الله يعطيك الغصب. زيدي. زيدي عليا شي مانطه. غادي نزيدك شي السلخه اللي غنزيدك. شد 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 السلخه اللي غنزيدك. جينا نسولو على السي بركات، سمعناه مريض. مالو؟ بركات سمعناه مريض وجينا باش نشوفوه. ها؟ يا سيدي مريض مريض، وقيل المناضل اللي دراتو في كرشو، ولا تنقول ليه لا باقيش تشربها. دخلوا دخلوا. لا هو ملي كان باقي صغير عزيزه عليه المناضه، ولكن تيشربها. خلي الناس يدخلوا، خلي زيدوا ما يكون باس. لا ولك باس اسيدي. السلام عليكم. درتي شي حاجة؟ ها؟ كيفاش؟ اش درت؟ شي دواء. طبخات ليهم شي مخينزه العرقه زعما، ومطيشه والحواض. مساء الخير بعدا. مساء الخير. مساء الخير. راه حنا محتاجين لك بزاف السي بركات. ها؟ صح لينا دغيا. ما يكون باس. الله يدير فيكم البركة. عارفين والله تعرفين. زيدي لي شي مانطه شي مانطه. ونوض سير الشاف، نوض سير عند وليداتك. قرني باغي الحمار الدار جابوها من العروبية، أو باغي الحمار الدار. واه كنضحك معاك اصاحبي، حيت انت ما عندكش الزهر مع العيالات. ثالثة ثابتة كنت جبتيها معاك ذاك النهار السبت درنا معاهم السبت، والسبت قلتي غادي نمشيو لمير لفت. سمير لفت ناري يا خويا، انا بان ليا انت غتزوج وغادي تغبر. شي سويمينه. ونعطيك انا شهر العسل. ازي دريه زوينة لكن صغيرة صاحبي. فاتت 18 عام صاحبي، صافي هضرنا في هادشي. بسم الله. شكون هي هادي؟ مراتك. هادي اللي تزوجت بها هذاك النهار. وهي هادي. هذه هي البنت الزوينة اللي كانت باركه معنا ذاك النهار. هي هادي. ماشي هي. وهيدي اسيدي راه ما عندنا تا بنت اخرى. واش كتفلاو عليا؟ اسيدي راه ما تفلى عليك حد، نعل الشيطان. دابا بان لك وشي ديال التفليه درك انا. وما خايدهاش. اشوف ما تبقاش تفلى على بلاد الناس، خذ مرتك. واسيدي خرجوا لي مراتي ديال بصح، واش نتوما باغيين تسطوني؟ وانت راه هي. وماشي هي. اسيدي راه هي. وماشي هي. وراه هادشي اللي عطا الله الساعة. ياك ما صحابي لك غادي تدوزوا الدكاكه عليا، والله الا كانت لكم. كتضحكوا على ولاد الناس وباغيين تضحكوا عليا، ما صبتوا على من تضحكوا غير عليا. إيه مازال ما عرفتوني. اشوف الشريف انا معقول، وهذا الشيء اللي كديروا فيه ماشي معقول. اشوف بنادم هاد الدم بدا كيسخن. يسخن ولا يبرد ولا ينشف، ما غاديش نديها. والله تاخذها. ما غاديش ناخذها. قلت لك غتاخذها. ايوا انت غتشوف. والله هذا النهار دوزتوا عليكم بخير بالله. لا يدوزوا على خير. اش كتسنى؟ يلاه نشوف حالنا. يلاه عندكم تسابوا ساليت معاكم، انا راجع ونجيب معايا الضيوف ديال المعقول. ودي يلاه نمشيو. غاسير ماشي ما ديري. نزل. معقول؟ كنضحكش معاك. نزل نزل. معقول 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 معقول. يلا راه دوك الباسبورات فين هما؟ لحتهم. فين؟ طارو الزبل في البوسطه. ويلي على مصنقع اش دار، ويلي على. وصل كاع اش دار؟ رجعتهم زعما بحال شي شفار دخل للبيرو وخاد الفلوس ورجع الباسبورات لماليهم، بحال اللي كيديروا الشفاره كلهم. ها بحال اللي كيديروا مصنقعين كلهم. واش اخويا باغي تغرق وتغرقني معاك؟ غرق بوحدك. اللهم انا نسالك رضا. ولكن انا غادي يبقاو لحنا في الزنقة حتى ليه. انا اللي كنعرف موالين الشركات كيجفوا بك الارض وكيلوحوك، راه ما كيحترموش بنادم با العربي. وخلصنا يخلصونا بعدا بداكشي اللي كنتسالوه. خلاص فينا هما الفلوس؟ حسابات ديال الشركة راه كلهم ترافيكين. سي جلال الله يرحمه كان كيجي مرة في السيمانة كيبقى يترافيكي في الحسابات هو ال comptable، وهذه هي خدمته. فلوس كيديرهم في حسابه، وفي الليل كيجي كيخربش شي تخربيشات في شي كناش ولا ما عرفتش كيدير كاع. سي كلشي في راسك. لا في راسهم كاملين، كيطلعوا عنده كيقول لهم جوج كلمات وكيحنيو الراس. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ اجي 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 قول لي اش تخاصمتي مع ال patron ديالك؟ راه على الخدمة. مع الخدمة؟ بغيت نمشي في حالي. ما خلاكش؟ لا قلت زعما بغيت حسابي، محتاج الفلوس، باغي ندير واحد البيعة وشريه مع واحد الصديق. وتيجري عليك باش يعطيك حسابك؟ انا ما عمر كان عندي الزهر. قلت لك هذاك الصديق ديالي قال لي نقدروا ندير واحد الشركة ديال البسكويت بشوية ديال الفلوس. قلت مزيان، ضربت حسبه مع راسي 20 عام ديال الخدمة تقدر الساعة ما بغاش ويعني ولا كيبان لي المستقبل مضمون. الشركة غادا اللور اللور، خدامه ما كيتخلصوش حتى كيتنى الشهر وما كياخذوش كلشي، 3 شهور الاخرى ما بقاوش كياخذوا حتى شي حاجة كاع. وخفت على راسي نبقى مشومي وانا فايت 40، فين غنصد فين غنمشي؟ حسيت بالحقره. قال لي بحال هو بالعاني باغي يوقف ليا في طريقي. وهذا المعمل كاع هذا ما فاش محتاجني انا، خدمتي راه عطا الله اللي يديرها. قلت السيد اش بغى عندي؟ في اش بينه وبينه؟ علاش باغي يوقف ليا في رزقي؟ علاش؟ كتقول هاد الهضرة بحال الا انت اللي قتلتيه. قطعت ما جراش عليه من الخدمة. هي كنسولو صافي. ربيع facteur جا جا والكوري راه دا l'inspecteur ليه. فهمتيني. اجي ليها انت. سي فريد صباح الخير. صباح الخير. انظر كاين شي جديد؟ كاين. شوفي هذا الخط الا عرفتيه. لا ما نعرفوش. وشوفي بعدا. لا حرام والله ما عرفته. الله يسعد الصباح. واش نقدروا نلقاو شي حاجة في هاد الدواسه ولا لا؟ نقدروا نلقاو شي رسالة ولا شي طلب ديال شي سلاف، اي حاجة. اجي يقدر يكون غير شي ولد الناس خول الفلوس ورجع الاوراق. ولد الناس السيد قاتل روحك تقولي لي ولد الناس. دير هاد ال facture. لا ما عرفتش ديالش.